عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل الخير، اليوم احنا في منطقة الأسود. طبعا الغرف هاي العائلة غرف ما بيها بيبان، والرجال صار له 12 سنة انه متزوج و يعني ما جالس عنده اطفال، صار عنده ضعف وما عندهم مراجعة يراجعون. شوفوا، خليني اراويكم البيت. طبعا هو بيت مشترك وي اخوانه، ذاك اثنين اخوه بيه متزوجين، وهذا هنا. طبعا كل شغلهم بالعتيق والسوالف هاي. شوف هسه هذا غرفة، هذا المطبخ. شلونك ابو محمد؟ جاسم، شلونك؟ شلونك؟ نجوحي؟ هاي شوف، هاي الحمامات وهاي هنا يغسلون. هذا الحمام. نعم، اي والله. هذا الحمام، شوف، لا باب ولا هاي. الماي من هناك ساحبينه ذيك الصونده. وهاي شوف شغلهم. نعم، هاي شلون الطريقة. وهاي التواليت هنا. هذا لا بيبان لا هاي. هاي هنا ترك ترك، اي المخزن، مخزن بس كله تراب. وهذا المطبخ، طبعا المطبخ هذا مطبخهم. هذا الطباخ ما يشتغل، بس عين واحده اللي نحتاجه له. شو تريد؟ مبرده مثلا بعد؟ ايوه، ما تشوف انت بعد. مبرده، طباخ، بيبان. ايوه. تمام، نسال الله التوفيق. طبعا الرجال عنده ضعف واصلا مريض، يعني ما راويكم الشيء وامانته. بعد يعني على الشغل. يلا الله كريم. العباس. ان شاء الله. هسه بعد اهل الخير ما يقصرون عنا، جزاكم الله خير. اللي يحب يساهم ويانا 0781 37 68 441 على الشيخ. المكان في الرميثة في منطقة الأسود، يحب أدلي، أو 0780 80 40 50 5 أحمد نعيم. جزاكم الله خير الجزاء. هذا وضعيته هسه، على الأقل بيبان، على الأقل شيء سبلت، شيء مبردة، طباخ. جزاكم الله خير.